بسم الله الرحمن الرحيم. معكم جهاد من دون برمجة القاهرة. النهارده نشوف مع بعض ازاي نحول الصورة بتاعتنا لصورة كرتونية في شرح بسيط ان شاء الله. هو مش محتاج مننا غير اللي يكون عندنا صورة بجودة كويسة وبرنامج الفوتوشوب. هنشوف مع بعض دلوقتي. نقفل بس صفحتنا، هنفتح الفوتوشوب. دي الصورة الأصلية اللي أنا هشتغل عليها. دي تجارب سابقة. دلوقتي هنروح نقفلهم عشان نبدأ موضوعنا. اول حاجة هو موجود لاير واحد اللي هو لاير الصورة دي. هنعمل لاير تاني ده للخلفية. هنختار اللون اللبني وهندوس كده. خلاص بقى عندنا خلفية نكتب عليها الخلفية وننزلها تحت. هندوس نعمل كريت لاير تاني ونختار أداة البين تول. انت ممكن تدوس على حرف البي زي ما هو كاتب لك. هنكبر باستخدام كنترول وزائد، وبنصغر بكنترول وناقص. هنبدأ نحدد أول حاجة اللي هو الجزء الخاص بالوجه. بندوس بالفرق، نحدد نقط. احنا طبعا هنعملها بسرعة. انت يفترض ان انت هتاخد وقت في الاول ان انت تعمل صورة زي كده. مع التحديد طبعا يكون كويس. كل ما استخدمنا الزوم او التكبير للصورة، وكل ما كانت جودة الصورة كانت افضل، كان هيسهل علينا الشرح. هو جودة الصورة دي يعتبر مش الافضل. كده احنا لما بنقف هنا هو بيعمل لنا علامة الدايرة على القلم. ده معناه ان هو خلاص كده قفل الدايرة بتاعتنا. هنعمل كليك يمين ونختار كريت فيكتور ماسك. كده هو خلاص عمل الماسك. نعمل كليك يمين تاني ونعمل فيل ونختار كلر. هنا احنا هنختار لون محدد قبل كده عشان يسهل علينا الموضوع. انا هعملهم في ورقة وان شاء الله مرفوع على المدونة. ده الكود بتاع لون الوجه. وندوس اوكي. ندوس هنا كليكة واحدة عشان يخفي الخطوط.
لو احنا عملنا دلوقتي كده، ده اول جزء لينا وهنسميه وجه. طبعا هنقدر نظبط بعد كده الحواف اللي مش مظبوطة في المشروع ده، ننزلها تحت الصورة الأصلية، ونعمل كريت تاني، وده هنسميه اللي هو الشعر، ونبدأ نحدد الشعر. ونقفل برضو التحديد بتاعنا، ونعمل كليك يمين ونعمل كريت برضو، ونختار تاني اللون. هنغير اللون المرة دي للون الاسود اللي هو اللي تحت خالص، بيبقى 0 0 0، وندوس اوكي، وندوس كليكة واحدة برضو، وننزل الجزء اللي تحتيه، نلغي كده. هنلاقي ان في فروقات احنا المفروض ان احنا نظبطها. هنشوف الاول ان الفروقات دي اللي انا واخده اللي في غلطة في الوش، فهنروح للوش عندنا، هندوس عشان يظهر لنا النقاط. هنختار الأداة دي، هندوس كنترول، وعلى الكنترول مرتين اهو كده. احنا هنشد، انا طبعا بخرج بره الجزء بتاع الشعر هنا، لان الشعر هو اللي فوق، كده كده الجزء ده هينزل تحت الشعر، يعني الزيادة ده مش هيبان. فاحنا ممكن نشدها كده عشان برضو ما ناخدش وقت في المشروع بتاعنا. طبعا الجزء ده لازم نظبطه من الشعر عشان ما نزودش حجم الأذن اكتر من كده. نعمل كليك يمين تاني في البيس، ونختار كلر، وندوس نختار هنا كده. عمل لنا في لنفس اللون. هنختار الشعر المرة دي برضو، وهنعمل نفس الحكاية كنترول لحد ما يظهر لنا، وكليك شمال، ندوس كنترول لحد ما يظهر لنا كده بالظبط. لا اسف، لحد ما يبان دي مفتوحة.
برضه نعمل بيس ونختار اللون بتاع اللي هو الاسود وندوس اوكي. كده اخفينا الفوارق ما بين الشعر والوش. هننشئ دلوقتي اللي احنا ممكن نخليه عشان الملامح تبان شوية، نعمل بس الحواجب. برضو نختار الأداة بتاعتنا تاني تحديد ونعمل زوم باستخدام كنترول والزائد عشان نحدد الحاجب. نختار من هنا مثلا كده احنا قفلنا اول حاجب. نعمل كريت برضو فيكتور بيس ونختار اللون الاسود كلر ونختار اللون الاسود دوس اوكي. وده نسميه حاجب. نختار على يمين تمام وننزله تحت ونعمل برضو نقف تاني ونعمل كريت للحاجب التاني. كريت حاجب مثلا اتجاه الشمال ونعمل كليك يمين في البيس ونختار اللون الاسود ونشدها لتحت. نشوف دلوقتي نعمل هنا اخفاء ونشوف الشكل بدأت توضح. طبعا الحاجب ده كبير جدا عن الحاجب اللي موجود في الصورة، او ان الحاجب التاني احنا ممكن نصغرها شوية. اختار برضه اللون الاسود. اعتقد كده بقى شكله كويس. الحاجب التاني فيه عوجة شوية برضو نعدلها. وندوس على طول لان هو اخر حاجة لون مختارينه اللون الاسود. كده تمام. هنختار ان احنا نعمل برضو حاجة تاني على اساس الملامح تظهر اكتر. ممكن نختار اللي احنا نحدد الفم نكبر لا ممكن نلغي نعمل سكيب عشان نلغي الجزء الغلط اللي احنا عملناه. ونعمل كليك يمين ونعمل كريت برضو نسميه فم ونعمل له في البيس ونختار اللون اللي احنا ناخده برضو من ورقة اللون اللي هو الفم. نعمل
بيست، وندوس، هندوس اوكي، وننزلها برضو تحت. هنلغي بس من عليها التحديد الاول وندوس اخفاء عشان نشوف الشكل بتاعنا. تمام اوي. كده احنا حددنا الفم. عايزين نحدد الخط اللي موجود في الفم. هنشوف دلوقتي لون الخط ده ونحدده، اللي هو الخط ده. ندوس من هنا مثلا. ممكن برضو لو احنا غلطنا بندوس على ويندوز وهيستوري وبنلغي الجزء الاخير اللي احنا غلطنا فيه. تمام، وبعمل كريت. بعمل الاول عشان انا واقف دلوقتي على الفم، احنا عايزين نعملها في لاير جديد. نعمل كليك يمين ونعمل كريت ونسميها خط الفم، وننزلها تحت برضو، ونعمل اللون بتاعها اللي احنا اخترناه. اهو انا ناسخ اللون، وندوس اوكي. تمام، ندوس ونلغي عشان نشوفها. تمام اوي. بعد كده هنشوف ملامح تانية. احنا ممكن نرسم القميص او البدلة. ممكن نخليها اللي احنا نحولها لتيشيرت، يكون افضل في الاول او اسرع لك. ممكن نختار من هنا كده. طبعا التيشيرت مش هيكون فيه اللي هي الكيرف اللي معمول في البدلة، بتكون نازلة على طول. نخليها كمل للاخر، نطلع. احنا طبعا بنعملها بس في الاول يعني كروكي. احنا ممكن نخلي التيشيرت اللي هو تيشيرت 7 يكون نازل نفس نزلة القميص شوية. كده احنا قفلناها ونعمل كريت. احنا هنسميه مثلا تيشيرت، ونخليه لأي لون وليكن لون الأزرق الغامق اللي احنا كنا ممكن نختاره، وليكن اللون ده. تمام. هو اللون طبعا معاكس مع اللون الخلفية، فاحنا ممكن نغيره. ممكن نخلي التيشيرت يبقى كحلي أو أزرق. تمام كده. هنعمل ممكن حز للتيشيرت. هنا كده احنا ممكن نحددها من غير الصورة الأصلية.
افترض ان من هنا الخلفية تزيد شوية، نظرا لان المفروض الكاميرا اقرب من هنا شوية. ونديها نعمل كريت برضو، ونديها اللون الابيض. نقدر نسميها مثلا حز او حواف تي شيرت. شدها لتحت. شوف هي محتاجة انها تتظبط، ممكن نعملها كده، او ممكن نزود الوجه نفسه، هيكون اسهل لينا. تمام كده. ونزود برضو الحواف عشان اللون الازرق اللي تحتيها. تمام. نعمل اللون ابيض وندوس اوكي. نيجي نشوف دلوقتي، نلاقي ان الشكل مقبول شوية. هو في الاول الطقم اللي كأنه صيني شوية، بس هنشوفها، هنحاول نغيرها بعدين لو احنا حابين. هنعمل دلوقتي رسم الوجه نفسه، يعني الملامح، زي الملامح دي والظل، غير الجزء ده اللي هو تحديد الدقن. هنختار الأداة بتاعتنا البين تول، ونعمل تحديد. احنا مش طالبين غير الجزء ده، هو ده اللي هيتحدد. هنختاره مثلا من هنا. بداية في جزء بسيط، ظل بسيط، هناخدها معانا مثلا زي ده. ونقفل، ونعمل كريت لللاير بتاعنا، وهنسميه حواف مثلا، او حواف الزق. انت بتسميه اي اسم انت تقدر ان انت ترجع له بعد كده، يعني مش مهم المسمى، احنا ممكن نسيبها من غير اسامي، بس عشان لو انا حبيت ارجع لها بعد كده او اعمل اي تعديل، المفروض ان انا ما اخدش وقت كتير فيها. هنعمل لها هنختار لها لون، برضو اللون متحدد قبل كده اللي هو ملامح الوجه.
ونعمل بيست للون هنا، وندوس اوكي. نشوف، نعمل تصغير، هنلاقي ان هي فعلا الملامح ظهرت الجزء ده. تمام. بعد كده عايزين نعمل الملامح لل او الظلال اللي في الوش. برضو هنروح نعمل لير تاني، هي بداية من هنا كده. ممكن نبتدي من الجزء ده اللي هو اخر الظل الاسود. ممكن برضو نستغلها وناخد معاها حاجة من الأذن عشان بتدي ان هي إضاءة. ممكن نعمل الجزء ده معاها. احنا تقريبا هنحدد حدود الأول، حدود الشعر زي ما احنا شايفين، لأن الجزء ده على طول بيبقى، لأنك انت فوق مثلا لو متصور من قدام الكاميرا بتضلم الجزء ده. ناخد الجزء ده معاها. جزء بسيط من هنا، ونمشي برضو على الحواف الجزء ده. ما نحاولش اللي احنا نتوغل لتحت او ننزل تحت جامد، فنكتفي بالجزء اللي هو يعمل لنا رسمة الدقن برضو من الجزء التاني. ونوصل للجزء ده هنا مثلا في ملامح هنا نقدر ان احنا ناخدها. ونطلع تاني. رسمة الكيرف بتاع الخد نحاول ان احنا نظهره شوية، فهنطلع كده. بعدين الجزء ده. برضو احنا لو عملنا انها غلطة نحذفها، اول او اخر حاجة. هنا تاني برضو. ده قفلنا اللير بتاعنا. نعمل كليك يمين ونختار برضو كرييت الاول. بعد كده نخلي اللون نفسه هو اللون اللي هو الموجود قبل كده بتاع حواف ده، وهنسميها هنا
ممكن نسميها ظلال الوجه، وننزلها تحت ونخفي الجزء ده ونشوفها دلوقتي. كده احنا لو صغرنا هنلاقي طبعا في قصور جامد جدا. يعني الاجزاء اللي هنا برضو احنا هنعملها بنفس الشكل اللي احنا كنا عاملينه قبل كده بالاداة دي. وبرضو هندوس على كنترول وندوس كليك ومع كنترول لحد ما هنشوف ايه الفتحات زي دي كده فاضية، هنشدها. ممكن اللي احنا نرجعها عادي. احنا ممكن نخلي الشعر هو اللي فوق علشان ما ناخدش برضو وقت. يعني احنا ممكن نشدها كده ونحاول برضو على قد ما نقدر ان ما يكونش فيه شكل مثلثي شوية. يعني زي ده كده احنا ممكن نعمل كليك يمين في الحتة دي ونضيف نقط لو الحكاية تطلبت. ممكن نخلي الجزء ده كده شوية يظهر. متبقاش برضو تبقى ما تبقاش مثلثة. تمام. يعني بنحاول نظبطها على قد ما نقدر. في أول مرة طبعا الحكاية مش هتظبط معاك بالشكل المماثل لصورتك، بس بعد كده بالتدريب هتلاقي نفسك اللي انت بتطلع الصورة مشابهة ليك جدا. نشدها برضو لهنا الجزء ده نخليها برضو. ونعمل كليك يمين ونعمل برضو اللون نخليه اللون ده. قبل ما نعملها احنا في الجزء ده برضو لسه ما كملناهوش. تمام. ونختار اللون وندوس اوكي. احنا قلنا ان احنا نخلي الشعر فوقيه، نشد الشعر لفوق خالص. هيبقى بنفس الشكل ده. طبعا الجزء ده محتاج تعديل شوية، ما يبقاش بالكبر ده. نعمل زوم. اعتقد اكبر عامل في ان المشروع يطلع كويس جدا هي الصورة اللي انت هتستخدمها. صورتك تكون على الاقل الجودة بتاعتها تكون كويسة عشان تبان الملامح بشكل كويس. اعتقد كده بقت مقبولة شوية. ممكن هنخفف الإضاءة بتاعتها على قد ما نقدر من هنا. نجرب مثلا 50. أعتقد 60% أو 70% هتبقى كويس. تمام. بعد كده احنا محتاجين اللي احنا نحدد العين. نعمل كريت
التاني برضو نسميها عين. وهنحدد العين بس، مش هنحدد الجزء ده كله. احنا هنحدد بس اول حاجة الاجزاء واخدة اللون الاسود، زي الجزء ده اللي ورا ده وده. احنا ممكن برضو نظبطها كده بس، ونختار اللون الاسود. تمام. طبعا انت هتلاحظ ان اللون بايظ تماما، او في حاجات زيادات. احنا هنمسك الاداة دي خلاص، يعني الحذف او الاستيكة اهو. ده الجزء ده بتاعنا، احنا واقفين على العين. هنشوف زي ما احنا شايفين الجزء ده بالظبط كده. احنا مش عايزين الجزء ده. تمام. تمام. احنا ممكن ننسخ الجزء ده لهناك، ونعمل عليه تعديل بسيط يكون افضل علشان ما يتعبناش. هنعمل الصورة العكس. تمام. ممكن برضو كنترول تي عشان نقدر نعدلها او نقدر نتحكم فيها. اعتقد كده تمام. دي هنسميها مثلا ظل خط فوق العين. وده ممكن يعني نسميها 2. وده برضو خط فوق العين 1. تمام كده. تمام. هنيجي للجزء اللي تحتيه شوية، او الجزء ده. هنرسم اول حاجة اللي هو السواد، اللي هو الرموش. تمام. ونعمل برضو كريت ونخليه باللون الاسود. تمام. ونيجي للون للجزء التاني. احنا مثلا هنسميها عين 1. تمام. وبرضو نعمل كريت ونخلي ده عين، نعمله فيل. ونختار برضو الاسود هو مختارينه. تمام. نسميه عين 1. تمام. الجزء ده احنا هنحدده، بس نختار الاول نحدد الاول الجزء التاني. تمام. وبرضه نعمل كليك يمين، نختار كريت فيكتور، نعمل فول بيس ونختار ندوس اوكي، لان هو اللون محدد اللون الاسود. دي هنسميها عين 2. ونعمل برضو الجزء ده.
اهم حاجة بس نخلي احنا واقفين على اللاير اللي احنا بنستخدمه، يعني احنا بنستخدم اللاير ده، فنعمل كريت برضو، نعمل فيل وندوس اوكي كده تمام، ونسميه عين 2 2. تمام كده. الجزء ده هنطلعه لفوق، هيكون ظهر لنا بالشكل ده. تمام. هنيجي للخطوة اللي بعد كده، اللي هي نرسم العين نفسها او النني. هو ليه اكتر من كذا طريقة، احنا ممكن اللي انا بفضل الطريقة دي. احنا هنختار أداة التحديد الدائرية، وهندوس على اي مكان هنا مثلا، وندوس شيفت معاه عشان يعمل لنا دايرة بالظبط كده. لان احنا لو سيبنا الشيفت تقدر انت تعملها في اي اتجاه، بس الشيفت بتحافظ على الشكل الدائري بالظبط كده. كده تمام. وبنحاول نوسطنها بالاسهم بتاعتنا اللي احنا نستخدمها، او اللي احنا اول حاجة بس نعمل اللون. هنحاول، انت ممكن تعملها زي ما احنا كنا عاملينها في اول صورة، لون مخترة، او ان احنا ممكن تحددها اللون عينك انت بجد. ممكن نختار اللون البني الغامق. تمام. هسميها بس نني 1. هنلغي التحديد بتاعها. انا دلوقتي هاجي هنزلها تحت الصورة الاصلية، وهكون واقف عليها، وهستخدم الممسحة او الاستيكة بتاعتنا عشان الغي الاجزاء اللي فوق النني، عشان امسح. انا كده كده واقف عليها عشان امسحها هي على طول بشكل مظبوط بالشكل ده. ونبص نشوف مظبوط كده تمام. آه طبعا الجزء ده المفروض ان هو يكون تحت العين، عشان يبقى الظل الاسود هو اللي فوقيه. بعد كده هنختار اللون تاني، هنختار نفس اللون. بعد كده يعني نخفف شوية عنه، نخفف بسيط. هنا احنا اخترنا اللون ده، هنطلع بس درجة او درجتين، ونعمل كريت لير تاني. وهنشوف في ظل خفيف جدا في العين، انت ممكن تعمله بيحسن شكل العين لما تيجي تشوفها بعد كده. هنختار مثلا نخلي الخط 7. ظل هنا ممكن نقلل الخط شوية. تمام. تمام. 1 1. ونعمل كريت تاني، ونختار اللون الأبيض. نكبر شوية الخط ل7. بعد كده ندوس هنا عين أبيض. تمام. هنشوف دلوقتي العين الأبيض. احنا ما عملناش ان هو نستخدم فرشة، آسف. مم. مظبوط. تمام. وما استخدمناش برضو اللون الداخلي في النني. ممكن نعمل اللون ده كده، وده خفيف شوية. وهنختار هنعمل من هنا من الجوانب. تمام. تمام. بعد كده هنعمل العين التانية. احنا ممكن ننسخها لو احنا عايزين، بس ما بفضلش. يعني انت ممكن في الاول احنا ممكن ننسخها.
خلي الجزء ده بس فوق دلوقتي. تمام، نلغي. تمام، خليها نازلة تحت. تمام كده. كده الصورة بتاعتنا بدأت توضح. احنا في حاجات غلطات هنعدلها بعدين. ناقص كده الأنف. ودلوقتي بس قبل ما نبدأ في الأنف هنعمل لاير جديد، ونختار البين تول ونحدد الجزء ده. ونختار النقطة دي كده بالظبط. دوس هنا. تمام، ونعمل كريت فيكتور وندوس على آسف على البيس. اختار نفس اللون اللي هو كان موجود، ندوس اوكي. هنلغي التحديد اللي عليها وندوس عليها تحديد فم واحد، وننزلها تحت. هي محتاجة ان هي تتظبط شوية. ممكن نمسك الأداة بتاعتنا ونحددها بشكل أفضل شوية. تمام كده. الجزء التاني برضو احنا ممكن نعمله، ممكن ننسخ الجزء ده. ونوديه على الناحية التانية، نعمل نعكسه بالظبط هنا. في أجزاء طبعا مش موجودة، يعني احنا في الشكل الأساسي مش موجود غير نعمل مسح. احنا طبعا نقف على التحديد كده. تمام. هنخلي برضو الجزء ده حوالي 70% أو 60%. ممكن نعوجها شوية، وهنخلي برضو الجزء ده 60%. نشوف الرسمة بتاعتنا. تمام. احنا زي ما احنا قلنا في أجزاء كتيرة هتبقى محتاجة انها تتعدل. نيجي للأنف. هنحدد الأول الجزء ده اللي هو الخيال اللي موجود هنا. نعمل كريت. تمام. برضو هنحذفه بالشكل ده. ونشوف. تمام. على قد ما نقدر ده الجزء ده هيكون خفيف
يعني نقول مثلا 30، ونروح للجزء التاني نعمل برضو كريت للجزء ده، برضو هنحدده. احنا عادي هنزود زي ما احنا عايزين. نعمل كريت، ندوس اوكي، وبرضو هنخليه احنا قلنا 30%. نلغي التحديد، هنشوفه هو كده بالشكل ده، بس احنا طبعا هننزله شوية. تمام كده، هننزل الجزء ده اللي تحت زي ما احنا شايفين. هنلغي هنمسح الحاجة دي، الأجزاء الزايدة زي ده كده. احنا طبعا هنا انا عشان مسحت وانا واقف على اللاير ده، المفروض نفضل واقفين على اللاير اللي احنا هنمسح فيه زي كده. تمام. تمام. زي ما احنا شايفين دلوقتي هنعمل برضو الأنف نفسها. نعمل كريت، ونعمل بيست ليها، ونروح للجزء التاني اللي هو الجزء ده برضو من هنا. لغاية مثلا الجزء ده، نرجع تاني نعمل زوم. ممكن دلوقتي نشوف العمل بتاعنا. مبدئيا الجزء ده فيه مشكلة، برضو هنشوف. ممكن نحذف الجزء ده لو هو خارج عنها، بس هو المفروض ان هو مظبوط. المفروض ان احنا هنروح نعمل هنا، نظبط الجزء ده على المنطقة دي. هندوس على كنترول، برضو نعمل كليك يمين عشان برضو نضمن ان هي تعمل بيس
الجزء الملون. لحد دلوقتي تقريبا ماشيين كويس، يعني إلى حد ما. ممكن نقلل شوية اللونين للدرجات دي، للجزئين دولت، يعني ممكن نخليها 90%. 90%. تمام. في أجزاء تانية احنا لسه ما عملناهاش، زي اللمعان أو الجزء ده احنا لو حددناه برضو هتوضح الصورة أكتر. احنا نعمل برضو لاير جديد، ونختار البين تول بتاعتنا، وهنحدد الجزء ده. احنا ممكن برضو نعمله بطريقة تانية أسهل. نختار الجزء ده كده، نعملها بشكل بيضاوي على الجزء اللامع بس، يعني مثلا الجزء ده هو بس اللامع. في برضو جزء تاني اللي هو الجزء بتاع الوجه هنا، هنحددها نعمل لها ملء باللون الأبيض، وهنخلي الأوباست بتاعتها صغيرة جدا. ممكن نقول بالشكل ده، أو ممكن نخليها 15%. هنعمل برضو عليها الجزء ده، برضو نعمل له ملء. برضو هو متحدد كده كده 15%. ممكن نزوده شوية، نخليها 20%. تمام. أي أجزاء لمعة تاني احنا ممكن نظبطها برضو بالفرشة. ممكن نشد دلوقتي كده. احنا ممكن نحاول ان احنا نخليها ما تبقاش بيضاوية بالشكل ده، او يعني بيضاوية صرف. فهنحاول ان احنا نمسحها شوية. نختار الفرشة ونخلي اي لون شفاف. نكبر شوية عشان ما تبانش ان هي بشكل مظبوط. تمام كده. هي اللمعة خفيفة. ممكن نمسك الفرشة برضو بنفس اللمعان اللي موجود، يعني الفرشة اللي هي الشفافية، ونختار الأجزاء اللي هنا. نقلل الأوباستي شوية. أعتقد كده بقى مقارب بشكل شوية. التعديلات اللي احنا هنعملها، اللي احنا هنقلل الجزء ده اللي هو تحديد الوجه، ظلال الوجه. الجزء ده احنا هنقلله شوية، هنخليه 50%. تحديد الأنف برضو نفس النظام. الجزء ده هنخليها شوية، هنقللها نخليها 70 أو 60%، عشان متبقاش اللون بتاعتها حادة شوية. تمام. وهنحاول ان احنا واحنا واقفين على الجزء ده نمسك الأداة بتاعت المسح.
تمام. ممكن لو احنا عايزين نعدل القميص او نخليه بشكل مختلف نقدر برضو اللي احنا نعملها. يعني انا كانت محاولاتي المرات السابقة اظهرت الشكل ده، والمحاولة الاولى كان الشكل ده. فاعتقد ان هي هتظهر معاك بشكل مختلف كل مرة انت تعملها، او على قد ما بتقدر انت بتهتم بالتفاصيل اكتر ما احنا كنا عاملينها للدرس، على اساس ان احنا ننهي او الدرس ما ياخدش وقت اكبر. فكل ما انت دققت في التفاصيل اكتر كان الشكل ظهر معاك بشكل افضل. وبكده اشوفك على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.